السلام عليكم خوتي خواتاتي ومرحبا بكم في فيديو جديد على القناه. نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم. كي دايرين بعدا لاباس عليكم؟ اموركم بخير نتوما وليداتكم كي دايرين؟ الناس ديال المغرب، الناس ديال ايطاليا والعالم العربي كامل. نتمنى ان شاء الله كلكم تكونوا مزيانين. وجيت نشارك معكم في هذا الفيديو. اول حاجه غادي نبداها اللي هي واحد جوج الوصفات البنات. بالنسبه حنا كنعرفوا هاد الايام هذه واحد الفيروسات الطايرين ديال الوليدات الصغار والكبار. بالنسبه للكحبه لا دياغي والتقيه حاشاكم وحلاقم وكل شيء. ايوا وهنايا جوج وصفات غادي نعطيه لكم اللي انا معتمده عليهم ديما والصراحه كيعطيو نتيجه دغيا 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 الحمد لله بالمواد الطبيعيه اللي هما هادو. انا غادي نشاركهم معكم ان شاء الله كما قلت لكم. بالنسبه هذا اللي كتشوفوه هنايا في القريعه اللي هو الليمون اللي كنعصروه هو التشين. كنعصروه ونديروه في العافيه يسخن مزيان ومن بعد كنضيفوا عليه معلقه ديال العسل. البنات هذا الكحبه راه شي حاجه خطيره. وبالنسبه للزيت كندفيو الزيت ونضيفوا عليها قطعه ديال الثوم وحتى هي كنحتفظوا عليها كبقريعه ونبقاو نشربوهم على الريق. البنات هادشي على الريق. غادي ترحموا لي الوالدين على هذه الوصفه هذه. وغندوزو دابا الفيديو ديالنا اللي هو انا وعصام غنشوفوا شكون اللي غيصوب لي كريب زوينين. شنو كدير عصام؟ غنصاوب لكم لي كريب اليوم. لا انا كنحرك لكم الشوكولاط. زعما باش كتبان حريقه كديرها. لا توريهم القوام ديالها تعقل عليه باش درتيها غزاله. كلات البسكوت بارك الله ديال احمر. واحده اخر كلات. انت شنو درتي زيد ورينا شنو درتي. لا زيد ورينا انت شنو درتي. زيد ورينا شنو درتي. الشوكولاط شارينو. وين على شاريين درنا يدوب. حتى حاجه ما كتشرى كلشي كيتصاوب مانيال. شي بدات. شنو داكشي تما درت؟ كنوصيكم البنات عندكم المان. سي المان. انا اللي عليا كنصوب لكم نتوما غسلوا المان ياك سعيد. غنحيدو هذه. شوفوا شحال الكونتيتي اللي خرج. 4000 ريال. صافي رانا اللي علمتها كيفاش تقلب لي كريم. اجي الله يسدك. يلا قلبها. انا نعطيك الاخرى ديرها وقلبها ونشوف واش علمتيني ولا لا. ياك عصام شنو نتينا شنو الغزاله. شوفوا بنتي ملبسه لها كلها فرده وشكل. هذيك لولتي ما غتصوبها انت خويا بالبانيو ماشي بالمغرفه حيت بقات هي. لا حيت بقات هي التاليه عصام. ديري قدام هاد اللايف. هذاك سالات شنو ندير لها. ها انت حيد هذه ديرها الفوق. نو هذيك الكريب الاخرى حطها فوق الاخرين وقلبها لي. ويلي البانيو غيطيح البانيو. البغرير. شوف اخوتي شوف انا من الصبح وانا جالسه نصاوب. دابا هو جاي يدير معكم غير اللقطه التاليه. ولاتي حيد. يلا زيد نشوفوا بزاف هذه. فين مشاكل؟ لا ما فيهاش بزاف فيها غير قول. جيب هذا خوي بغا يدير داكشي في الوسط. تسنى ابو سالو زعما بسم الله. خليه مقله مقاده. علاش كتميلها؟ ها تسنى. مالك مخلوعه عصام. عليا انا ما عنديش ما. لا ما ديرلاش بالقناه بزاف واخوي داك الشويه لاش تخليه. لا ولاد راه غير مسكر. صافي بارك. يلا شوفوا حنا زعما تصاوبي طياره. البطاره موسخه. المهم حنا راه خايدين فيها ياك عصام. ماشي الكوزينه جديده. نديروا لي وين قال لكم ديروا جيم ما تنساوش. لا تبارك الله عليك. نشوف هذا زيد على السفنج المدقدق. مع البنت. ولي بنتي بدات تتلوح. صافي حيحات. يلا زيد بسم الله. بلاتي نشوفوا اللقطات. بلاتي تحقريش علينا باقا عاهين. لا والله الا خصك تقلبها غتحرق. انت دابا غتخسريني صافي. والله الا باقا بالله. اش من باقا؟ لا خصك اللعبه تما كيفاش دير جبلها. اللعبه تما. يلا تما ما نحن صافي بلا ما دورك كامله راه غتحيد الراس. ايوا ها انت زعما من لنا الفوق انت اللي غتبقى تصوب لك.
انا جربتك في وحده دابا. شنو انتينا شنو انتم شوفوا دابا الفهمات. والله تزوجنا بالله. نقصر نقلب بوحدنا. على انت الا تزوجتي المرأة بالله تنقصر. المرأة كتقدر لك غير الكريب. حنايا هذا الكريب غير الكاسكروط ولا الفطور. حيت انت غتبقى تغدى به وتعشى به. والله حنا نصوبوا راسنا. لا حيت البسكوي هي الخرجات. اللقطة. يلا وري فين قلب عليه سخونة فوق. هكاك ديرها هنا حتى تبرد هنا. يلا هاك كمل بانيوك. علاش طفيتي البوطة؟ وبارك. ولاش اخويا داك الشيء اللوحو هذه وداك الجاد تدير والو. ديرها في الميتزو. خليها في الميتزو. ها انتم شوفوا قولوا ما كيعرفش. انا راه غريره دايره قنبوله. انا جربت شو البوطه موسخه. انا جربته في وحده باش نشوف من هنا الفوق باش نتجه الكريب نقول له عيسى اخويا درنا الكريب. يلا وريهم. اي فيها الحبوب فيها النمش. طويل. شو هاي دايره؟ هما الاخرين عوج وهذيك مالها عوجه. هذه ها يا هذه شو قال باش تكرفصتي لي هذه ديال الجهد. بحال ديك القرصه اللي كتبقى في الاخر ديال الخبز تصوب ديما كتحرق. وفري الحاجه الاخرى الخبز ولا داكشي ينساها الواحد. كودي حبيبي سالينا صافي. المهم دابا غادي نقديهم ونذوقوهم. شوف الشوكولا كيف نصاوب لك شي وحده صغيره بعدي نقطروها. الاميره صاوب لك وحده كلاتو ديك النهار عقلتي. هذيك خليها الامير. صافي بنات اخوتي كيخرجوا كميه كبيره. المهم انا غادي نزوقهم ونرجع معكم باش تشوفوا الشكل النهائي ان شاء الله. يا السيد ولا يتفنن علينا. يلا وانا نبدا نقلب فيهم. اجي باش بغيتيهم. هيا اجي قول شي كلمه للناس اللي كيشوفوك. واعرين كيجيو واعرين. دور عندهم وقول لهم شي كلمه ليهم عيسى. واعرين الناس راهم كيكتبوا لي في لي كومونتير كيسولوا عليا كيسولوا عليك. سلمي عليهم. دابا غيولفوك من هنا الفوق يبقاو ديما يقولوا لي في الرئيسه. نبي ما دبرت على راسي ما بقاش نبان لكم. نتوما دابا حنا غادي ما تشوفوش هاد الحاجه. نديروا لا بريزونطاسيون ديال لي كريب. عندك تطلقهم خصهم يشوفوا. زعما تربحي لي نو باش يشوفوا مزيان. تسنى اجي نجيو نشوف واش باينه. سي باينه. يلا سير على الله. المهم حنا خافوا ما تنقلش مني. لا ما نقلش. نقل منك بوحدك اللي كتعرفي. انت اللي مصاوبين لي كريب. حنا نوريك. دير اخويا شي حاجه من عندك. انت شوفي فيها الشاش. ماما دابر على شي لعيبه اخرى. انت درتيني بحال هذا. شنو هي ماما؟ بحال هذا. هادي السراج. رانا الطبسيل واحد اخر. درتي حتى هذا. حتى السراج جاب داكشي. الشوكولا كريمه اخذ. لا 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 سي لا لا ما كتحوش بديك الطيب هادي. وندير اجي حطها لنا هنا في الوسط باش راه غندير لي قال لي فين نحطو وسط. عندك انا فيديو صايم. لا تبحيني هكا صافي. عندي انا الموس عطيناها 10. تسخر راسك. لا ماستر شيف راه فيه العوين. حرك مزيان دابا ما عرفتش راكم نديرو الفيديو. حيد هادي. ايوا ولكن باش يبان لهم. شويه النهائي الشكل النهائي. هاي السمكة ديالها. كذا لا. وخدتها بريمو. سيروا خليو لك كل واحد من هذا. راه نقال الخوت. ما ضيتيش. لا لا والله ما ضيتي بالله. علاش ما ضيتش؟ شوف الجحيم. واعر لك انا ماشي ديال الطيب ديال الكريب ولا كوف. واعر لا ويلي
تخرجي على فيديو. ما رضيتيش. اي دير ما ندوش. تلف يلا ما باين وريني حداك انا ما غنى الصوب ديالك عاد صوب انا. يا أميرتي يا جميلتي يا سيدة كل نساء يا تتركيني. ما غنجمعش ديالي البنات كنجيبو. تتركيني في وحدتي فالابتعاد. بحال غتعوشي مانطا. وهنا الغزالات من بعد ما سالينا لي كريب قالت كنتقاتل انا وعيسى عرفتي راه من بعد طفى ليا التليفون وما كسحبنيش راه ما كاعش كاع كيصور البارتي زوينه. المهم ما تصوراتش عرفتي شبع غير ديال الضحك. المهم خليتكم على خير الغزالات. هذا هو لي كريب اللي صوبنا. الحاجه الزوينه اللي بانت لكم راه ديالي والخايبه ديال عيسى صافي. يلا خليتكم على خير ما تبخلوش علينا من لايكاتكم. شكرا لكم الى فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامه.